سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم راح نطلع عليكم مقتطفات من تحضير هاد les mini cakes ولا les cakes verrines اللي كنت درتهم commande لواحد العرس. راح نحكي لكم هكذا en grosso modo برك، مش ما فيهمش يعني تفاصيل كبيرة، منه نشارككم l'expérience تاعي ومنه باش تكون ان شاء الله فيديو تاع الرجوع الى القناة، لانه قداش ما حطيتش فيها فيديو. Bon، لهنايا كيما على بالكم هادو les mini cakes verrines ولا bon انا ما نسميهمش، انا directement نقول لهم mini cakes، ما نقول لهمش verrines parce que ما راهمش في كؤوس زجاجيه. L'essentiel، كانت لهنايا العدد 190 حبه، 190 وحده، درتهم باذواق مختلفة بين chocolat، chocolat noir، chocolat au lait، بين chocolat blanc ولا une crème vanille، citron، crème pistache، fraise. L'essentiel درت هكذا من كلشي شوية parce que العدد كان كبير، alors ما لازمش نديرهم بذوق واحد. دائما انايا كي نبدا ندير هكذا une commande، que ce soit كانت كبيرة ولا صغيره، اول حاجة نديرها، هذه نصيحة برك entre parenthèses للبنات اللي يخدموا، ديما اول حاجة نديرها هي ننظف الدار très très bien باش من بعد نخدم في عقلي، ماشي نخدم وانا نخمم في الدار كيفاش راهي حالتها، ولا انا déjà عيانه من الخدمة ونزيد نرجع ننظف الدار. Alors هكذا هذه ma méthode. اول حاجة لهنايا كنت درتها هي la préparation تاع les génoises. بما انه les fourrages كانوا مختلفين، alors les génoises ثاني درت ثلاث اذواق، درت vanille ودرت شوكولا ودرت goût pistache. بالنسبة لهنايا la recette تاعي تاع الجينواز، اذا تحبوها بالتفصيل راني نحطها لكم في صندوق الوصف، تلقاوها في فيديو واحدة اخرى. Bon، les mini cakes هادو كان le diamètre تاعهم je crois 7 ولا 8 سنتيمتر، هذا هو le diamètre تاعهم على حساب les sous-tartes. La préparation تاعهم، قبل ما نبدا plutôt les génoises، كنت préparيت هذاك le papier guitare، درتو على حساب l'emporte-pièce اللي رايحة نقسم به le diamètre. قسمتهم على حساب genre كنت ندور à chaque fois ندور على l'emporte-pièce تاعي باش نحكم القيس قد قد ونلصق بهذيك l'étiquette اللي تلصق لي، تجي soit 7 سنتيمتر ولا 8 centimètres، je me souviens plus يعني صراحه. وكنت préparيتهم هما الاولين باش نعرف العدد تاعي très très bien. Voilà، لهنايا كنت قاعدة نطيب في la paroi هذيك ajustable 35 sur 25. بديت كيما هكذا، بديت بالطريقة دي parce que c'était la première fois اللي ندير هادو les mini cakes، surtout بهذا العدد الكبير، alors كان لازم يكون حساب كيما نقولوا دقيق، surtout مع la cliente باش نعطيها الحساب exactement. في الاول درتو هكذا برك نظريا، mais من بعد كي درتو لقيت شوية un décalage تاع الحساب كيما قلت لكم، parce que toujours la première fois وفي les quantités الكبار je préfère ما تمدوش un prix ومن بعد تلقاو رواحكم صرفتوا بزيادة ولا. L'essentiel، لا علينا. في المرحلة الاولى قلت لكم كنت نطيب في la paroi هذه ajustable 35 sur 25، كنت ندير 12 حبه بيض باش ندير ثلاث طبقات هكذا في بالي باش نختصر الوقت، كل دفعه ندير فيها تسمى ثلاث طبقات، و كما قلت لكم نختصر الوقت. هنايا concernant برك des petites remarques حبيت نديرهم على la cuisson تاع la génoise. بالنسبة لي يقولوا على le papier aluminium c'est pas ماشي صحي وكل شيء، حبيت نقول لكم باللي الغالب ما كانش نقدر نفرشو ب le papier cuisson كامل، mais ما يضرش parce que كامل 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 نخدمو به، ماشي في la génoise نديروه على حاجة سخونة. يعني هاد la remarque ما تزيد ما تنقص، parce que كانوا بزاف يجيوني هاد les remarques. صح الانسان يحاول ينقص قد ما يقدر، mais من داك pour une petite partie ولا c'est pas ما كاش مشكل. Voilà، sinon les parois كنت نغلفهم مليح ب le papier cuisson، parce que علاش؟ كيما شفتوا donc هذيك la paroi ajustable، يعني نقدروا نزيدو نقصوا فيها واحد الحدايد خارجين، وكل ما نغلفوهاش très très bien ب le papier cuisson تاعنا رايحة تدخل لنا في la génoise تاعنا ويجي شكلها ماشي مسقم très très bien. وكنت au lieu اللي ندهنها بالزبده ولا بالزيت، parce que que الزبدة c'est vrai ما تيبسش، mais الزيت يبس. كنت تدهنوا به وتطيبوا رايح يبس لكم الطبقة تاعكم تاع الكيك ولا la génoise ولا اي حاجة ديروها. alors انايا كنت ندير بالماء، الماء parce que هكذا هذيك الرطوبة تعاونني انه le cake تاعي ما يحمرليش بزاف، ما يتحرقليش وما يبسوليش الجوانب. كنت نلصق بالماء le papier cuisson تاعي، que ce soit في le plateau ولا في les parois تاع les moules، نديرهم بالماء. voilà، تشوفوا كيفاش طيب بيضة très très bien، on dirait في un four ventilé، وانا le four تاعي ماشي ventilé. شوفوا كيفاش. Sinon قلت لكم هنايا القيس تاع هذه معلومة entre parenthèses برك بالنسبة للناس اللي يحبوا يعرفوا les quantités. هذه le cake، هاد la génoise كانت القياس تاعها 25 على 35، وكنت ندير فيها 12 حبه بيض. اذا درتو 30 على 40 وتحبوا ثلاث طبقات، هذه قلت لكم رايحة نقسمها على ثلاث طبقات، اذا كنتو تحبوها تقسموها على ثلاث طبقات ديروا 15 حبه بيض في moule تاع 30 على 40. Voilà، لهنايا بعد ما نقلبها لازم sur le coup وليه ليه نعاود نقلبها على الوجه تاعها هذاك اللي من الفوق، parce que هذاك الوجه اللي من الفوق معروف انه ما يطيبش très très bien، يبقى genre هكا شوية ماشي حاكم روحو، وكون نخليوه فوق الكيك board cake تاعنا رايح يلصق كامل. Alors انايا juste مع نحيت برك le papier cuisson اللي كان في الاسفل، عاود dégagيت شوية هكذاك بالموس باش نقدر نقلبها. وشوفوا كيفاش تجي خفيفه، يعني ما شاء الله، ما نقدرش نوصف لكم كيفاش la génoise تجي خفيفة بثلاث مكونات فقط، يعني ما فيها لا خميره لا ما لا rien du tout. هذه هي la génoise: vanille، بيض، سكر وفرينه. شوفوا كيفاش تجي vraiment يعني ما شاء الله. Sinon نعاود نقول لكم اذا تحبوا la recette تلقاوها في صندوق الوصف. قلت لكم لهنايا au début كنت قاعدة نطيب ب la quantité genre ضربه مرة باش في حسابي نقسمها على ثلاث طبقات، ومن بعد نعاود تجيني سهله. من بعد قبل ما نكمل la quantité كاملة قلت pourquoi pas نجرب نشوف شحال تخرج لي باش ندير حسابي ونعرف نكمل الباقي. L'essentiel هنايا كملت بالك deux génoises تاع 3 couches بال vanille، ورحت ندير لهنايا تاع شوكولا. قلت لكم شوفوا لهنايا وليت نطيب في سنيوه 30 sur 40، وكنت نسردها بالماء ونشميزيها ب le papier cuisson تاعي، ما ندير لها ni زبدة ni زيت، طيب لي très très bien، ما طيبليش يابسة، même si كون نخليها زعما تطول très très bien طيب في راحتها. كنت نصب هكذا في السنيوه تاعي نajusterها très très bien باش تجيني متوازنة ونخرج منها les bulles d'air. نعاود نخرجها، شوفوا كيفاش طيب خفيفه، يعني rien à dire ما شاء الله. كيف ديت تاع الشوكولا entamيت في le goût pistache، في تاع ال pistache كنت درت وحده فقط لانه كان le fourrage شوية لا علينا، دوكا نوصلوا ليها ونحكيو. فضيت les génoises، فضيت من la préparation تاع les génoises كامل، رحت لهنايا نpréparer les fourrages. اول حاجة كنت درتها هي la crème pistache، حطيت شوية كيما شفتيو beurre de cacao في ال récipient تاعي، كي دابت حطيت عليها شوكولا. لهنا الشوكولا اللي استعملت كانت اول مرة نستعملها صراحه، نسيت واش اسمها. ورحت لهنايا رحيت ال pistache تاعي، رحيتو très très bien. Une fois بدا يطلق لي في الزيت تاعو، وليت عاونتو انا تاني بشوية تاع زيت باش يولي لي كيما la crème. عاود ضفتو على هذيك ال chocolat blanc اللي دابت باش نpréparer la crème pistache تاعي. ولهنايا ستفت les chocolats تاعي كامل حدا بعضاهم، chocolat noir، chocolat au lait، le mélange تاع chocolat noir و chocolat au lait مع بعضاهم، chocolat blanc وحدها، باش ندير كل غاناش وحدها هكذا نpréparer كل شيء على بعض. قسمت les chocolats كامل في les récipients حدا بعضها ب les quantités، parce que كانت la quantité تاع الشوكولا هي الغالبه، chocolat plutôt chocolat noir هي الغالبه. كنت استعملت مزيج بين Ambassadeur و Chocolatey، وفي ال chocolat au lait استعملت Chocolatey كانت بزاف بنينه، وفي ال chocolat blanc استعملت مزيج بين دادا وبين الوجدان باش تجيني بنينه. كما قلت لكم قصيتهم لهنايا كامل وبديت نضيف عليهم في la crème liquide ونخليهم يذوبوا، ومن بعد نحركهم très très bien باش ما نلقى حتى قطعه تاع شوكولا. هادو كامل des ganaches montées، sauf que le mélange تاع ال chocolat blanc ou plutôt chocolat au lait و chocolat noir كنت درتهم une crème هكذا تجي شوية ثقيله، mais ما montيتهمش. ما مونتيتهمش ب le batteur. لهنايا صراحة كي تعود تخدم في la charge وتخدم sous pression، وانا من الناس اللي ما نخدمش زعما هكذا une semaine d'avance ولا، parce que الحاجة تقدم، surtout كنا صيف و les crèmes alors فيهم risque. C'est pour ça نخلي انايا les 3 jours الاخرين كي تعود quantité كبيره، je dis bien كي تعود une quantité كبيرة ولا une pièce montée شوية كبيره. Sinon هكذا كون تعود حاجة خفافي، 2 jours à l'avance ولا une journée à l'avance، يعني نبريباري اليوم، غدوه la mise تاع la commande. لهنايا صورت غير المقطع هذا في le montage تاع chocolat و chocolat blanc et pistache، هذوك كامل ما صورتهمش. صورت غير هذا المقطع اللي كنت ندير فيه تاع ذوق الفراوله. كيما شفتوني، la première des choses حطيت الطبقة تاعي تاع la génoise، حطيت شويه، درت une imbibition خفيفه، وبديت لهنايا ندير في la ganache montée تاعي في le tour، ونخلي un petit creux في الوسط باش ندير le fourrage تاعي. لهنايا la crème كانت ganache montée chocolat blanc، ودرت لها la purée تاع la fraise في le creux هذاك الوسطاني. كنت درت la purée تاع la fraise، ونكمل طبقه بطبقه حتى نكمل كل شيء. لهنايا قلت لكم مقطعين ب l'emporte-pièce من ورا ما كملت كل شيء، وحسبت très très bien باللي يجيوني العدد المناسب. نشفى الله اعلم 570 قطعه من هادو القطع، الله اعلم، اذا ما خانتنيش الذاكرة 570 ولا plus، نسيت، لا علينا. كي كملت لهنايا le fourrage تاع الطبقة الاولى، حطيت الطبقة الثانية تاع le biscuit génoise تاعي. كيف كيف نزيد ندير له une imbibition، ندير un tour ب la ganache montée goût fraise هذيك تاعي. و mais par contre لهنايا في le creux اللي خليت في الوسط كنت درت la crème تاع ال pistache تاعي هذيك. La pistache و la fraise يمشيو بزاف بزاف مع بعضهم. بالاضافة الى هاد الاذواق كنت déjà درت الاذواق الاخرى، دوك نوليو نحكيو عليهم في المقاطع الاخرى، parce que la vidéo مازالت طويله. ما كانش تفصيل يعني 100% في la préparation، mais هكذا كاين des idées، parce que علاش؟ كل واحد وكيفاش يبريباريهم هادو les mini cakes. كاين اللي يدير القطر تاعهم اعرض من هكذا، mais ما يجيوش بثلاث طبقات تاع جينواز، يجيو غير بزوج طبقات تاع génoise. Bon، شوفوا لهنايا كنت نحط في la crème تاع pistache تاعي هذيك. كنت لهنايا نعاون في روحي بالمقص، parce que كانت شوية هكذا فيها la texture تاع الشوكولا. هي ما تجمدش، للامانة ما تجمدش، parce que فيها déjà ال beurre de cacao، فيها chocolat، mais كانت شوية عندها la texture تاعها شوية ثقيله. كملت غلقت لهنايا بالطبقه الاخيرة تاع la génoise. كيف كيف ما ننساوش نمبيبيوها باش تجي مشربه. لهنايا ال tour خفيف على الاذواق. لهنايا كانت la ganache montée goût vanille، درت ganache montée chocolat blanc وزدت اروميتها ب la vanille، وفي الوسط كانت fourrée بال caramel و pâte à tartiner. هذا c'est le goût تاع la fraise اللي كنتي تشوفوا فيه طبقه بطبقه. La ganache montée كنت درت فيها la purée تاع la fraise باش يجيو هكذا شوية مدت لنا اللون والذوق. هذه تاع la pistache كانت le fourrage في les creux كيما شفتيو في les creux هادو كانت ب la pâte pistache اللي درت، و la crème تاعها كانت عبارة على chocolat، plutôt كانت عبارة على crème fraîche مطلعه مع chocolat blanc ومع شوية تاع la pâte pistache هذيك، باش جاتني فيها شوية اللون و le goût تاع la pistache. هذه كانت تاع الشوكولا، تاع ال chocolat blanc، وهذه la ganache montée chocolat noir normalement هكذا، je me souviens plus parce que عندها la commande شوية بزاف. وكان كاين تاني le goût citron. كنت نخدم à chaque fois ونطلع عليهم كيفاش راهم، كل مرة نزيد عليهم حاجه. L'essentiel بعد ما بريباريتهم كامل وليت ندير لهم في la décoration هذيك اللي من الفوق تاع ب les fleurs. ما حبيتش نكثر بزاف هذوك les fleurs، c'est vrai que يمدوا منظر مليح، mais انا ما نحبش حاجة ما تتكلش في les cakes تاعي ولا في الخدمة تاعي en général. هذا le goût citron، كنت درت la crème citron في الوسط، و la crème هذيك اللي على الطرف كنت درت la crème liquide مع la chantilly مع la crème citron، هكذا un mélange بين trois. C'est vrai كانوا des crèmes variées. Une crème ما تشبه لاختها، وكل وحده كيفاش préparيتها. يعني نتاسف لي ما كانش عندي الوقت اني نصور لكم كل كريم كيفاش préparيتها، mais نوعدكم ان شاء الله اذا كانت كاينه فرصة نصور لكم les crèmes هادو بالتفصيل باش تقدروا تعتمدوهم في les fourrages تاعكم، parce que بزاف بنان وما يتشبهوش لبعضهم، وكل وحده و les ingrédients تاعها. كانوا في الاخر هذه هي ال résultat. كل مرة قلت لكم نجبد ندير une touche جديدة في la décoration. بعد ما كملت هذوك les fleurs اللي حطيت كامل من الفوق، حبيت نديرهم كامل من الفوق بيض، ما حبيتش زعما وحده نديرها شوكولا ولا باش يجي المنظر تاعهم مليح كي يتحطوا حدا بعضهم. Par contre في les roses هادو ولا في النويبرات هادو اللي حطيت من الفوق، بدلت كل وحده واش les couleurs اللي حطيت. قلت لكم كل مرة كنت نجبد باش نحط une touche تاع la décoration finale. كيما شفتوا في المقطع اللي سبق هذا، جبت حطيت هذاك le filet doré مع هذيك البطاقة اللي فيها تاع الزواج، العروس والعروسه. Voilà هكذا. واخر خطوة كنت حطيت هادو les fourchettes باش نحطهم في les boîtes ويروحوا la salle تاع العرس. في الاخر كانت نتيجة الحمد لله، و même الناس اللي كلاو عجبتهم، الحمد لله، هذا توفيق من ربي سبحانه. كانوا كاينين des remarques بزاف لازم نحطهم، mais la vidéo ما تكفينيش. ان شاء الله في des vidéos واحد اخرين. ان شاء الله تكون هذه فيديو تاع عوده ماشي انقطاع. دمتم في امان الله وسلام.